السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ بخير الحمد لله. كنتمنى تكونوا بصحة جيدة وانتم كتفرجوا في هذا الفيديو. اليوم البنات بغيت نشارك معكم الجديد في العمل ديالي. كما كتشوفوا هاد لابابو الصراحة واعر البنات، منها لابابو منها ديكور vase، ديكور على شكل ديكور. شوف هانت التليفون راه ما كيصورش مزيان، داكشي علاش. هذا عاوتاني حتى هو نفس المشكل صغيور، وهذا حتى هو صغيور. هادو خلاص وليت نشاركهم معاكم. وهذا شوف حتى هذا وهذا، هانتوما شوفوا البنات. صراحة تجي زوينة اخواتاتي، قلت علاش ما نشاركش معاكم الجديد. هانتوما البنات شوفوا هذا، نضر من هنا باش تشوفوا مزيان. هذا لابابو هو فيه ال gris والقهوي، وهذا فيه ال gris والبيض واعر. هذا الكحل خلاص. شوفوا هذا جاي بيض جاي مدور، حتى هذا هكاك، حتى هذا كحل جاي غارق. هذه مراية هانتوما تقدروا تعلق هكا. شوفي لك الحبيبة ديالي، شوفي انا لابابو شحال صغيور زويون. هانتوما حتى هذا بحال خوت راه محطوط في الارض، داك الشاش ما كيبان لكمش مزيان. هانتوما جاي مدور مكركب. ايوا يا البنات صافي انا جيت من الخدمة وجيت يا خوتي واحد العجاج راه عندنا هنا في وجده. الله يعطينا الشتا يا ربي، تعطينا الشتا تعطينا قد نتاع خواتاتي. عرفتي واحد العجاج ما كما نقول. وصافي انا غادي ندير واحد الكويس ديال اتاي. بسم الله. كي راكم دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ ومبروك عواشركم. الله يدخلنا هاد رمضان ان شاء الله بالصحة والسلامة اخواتاتي وبشي رزيق يا ربي امين. لنا وليداتنا وليدات المسلمين يا ربي امين، بشي صحة وبشي نجاح. واللي كيتمنى شي حاجة يا ربي يحقق له، اللي كيتمنى شي حاجة يا ربي تحقق له الحلم ديالو ان شاء الله في هاد العواشر. ويعطينا ربي الصحيحة ويرحم الوالدين ديالنا الميتين الله يرحمهم، واللي عايشين الله يخليهم لنا يا ربي امين، ويطول ربي في العمر. وهادشي اللي كاين اخواتي، وهذه هي الحياة وهذه هي الدنيا، ولا اله الا الله محمد رسول الله. الله يعطينا غير الصحة والسلامة. ما كلشي يفوت، هو رمضان جا، هو العيد الكبير جا، هو لازم تبغي الصحة والسلامة هي كلشي يا ربي امين. وكتب لنا المكاتب ديال الخير اخوتي. هادشي اللي كاين اخواتي. وصافي هنا جيت والله الا عرفت واحد العجاج، مع كنت شعلت الماشينه، جيت مع الوحدة وشعلت الماشينه صبنت ونشرتهم، ودرك منين طلعت للسطح لقيت العجاج وانا هودتهم صبقت بهم هما الاولى. عاد ندير واحد الكويس ديال اتاي وندير عاوتاني واحد الشهر ندير واحد الطويجه للعشاء. المهم نشارك معكم يوميات ديالي وصافي. ما راك عارفين اخواتي والله الا مع الوقت والخدمة وحتى المشاهدة ناقصه، وداك اللايكات ديالكم ناقصه. الانسان يعني بحال مثلا هكا بنادم خصو يتشجعوني بحال هكا، تشجعوني اخواتاتي. يعني بنادم كيتفرج مالو الا دار داك like ولا دار داك ال commentaire زوين بحالكم. وهادشي اللي كاين اخواتاتي. ايوا هادشي اللي كان، يعني باش بنادم هكا يتشي حتى الجديد، نشارك معكم الجديد ديالو. دابا العواشر ورمضان بحال هكا، شحال من حاجة كدينا في الخدمة جديده، كيجيبوا حوايج هكا جداد وزويونين. هذاك lavabo اللي شاركت معكم، داك اللي شاركت معكم قبيلات. يعني بغيت هكا نشارك معكم اليوميات ديالي في الخدمة وفي اي حاجه، يعني كتبوا لي commentaire نشارك معكم الجديد ديالي في الخدمة هكا ان شاء الله. بسم الله. غادي نرد البريد ديال تيطيب، وهنا غادي نوض اخوتي ندير واحد الطويجن. بصح الا شربت اتاي غادي نعكز على العشاء، وانا ما كنتعشاش، ولكن ضروري خصني اليوم ندير العشاء. هيا راه جات من المدرسة، راه فيها الرضا كتشطب ليا الدار، وتشطب شي تشطيبه قلت لها فوتها بنتها للدار. ايوا هكا بنادم هو يتعاون ياك بنتي. الله ينجحك يا ربي امين، ينجح وليداتنا ولاد المسلمين يا ربي امين. شلت هنا الطاجين، شحال هادي ما درت الطاجين، كندير غير الكوكوط. ايوا اليوم تشهيت قلت ان شاء الله يا ربي ندير واحد الطويجن ونشاركه مع المشاهدين. وكما كتشوفوا البنات، الله يجعل ربي يفرجها لك الناس مساكن، داك صحاب هذوك اللي عندهم داك الفيضان طنجة والقصر الكبير تا هو مساكن، مشاو فيها هذوك خلاص. الله يجعل ربي يصبر لهم ويعوض لهم ان شاء الله شي حاجة ما احسن يا ربي امين. وهادشي اللي كاين اخواتاتي. المهم غادي ندير واحد الطويجه هنايا بالدجاج وخيزو بطاطا عادي. المهم بغيت نشارك معكم العشايه وصاي. هادشي اللي كاين اخواتاتي. جيبي اي شيء من الثلاجة لا تقربها. شكرا الله يبارك فيك. ايوا كما كتشوفوا هي الخضيره اللي غادي ندير في الطاجين البنات. ندير شوية قرعه وخيزو وهاد الحرة ما غاديش نكثر، ندير غير شويه. راكم عارفين غادي نديرو دابا ال goûter retard. ها هو البريد ديال شحرت، ها هو هنا وجد. ندير فيه الشيبة. بسم الله. وصافي البنات، انا وليت للطاجين دابا، حطيت البراد داتاي تما فوق الطابله. وهنا كما كتشوفوا عندي بصيله، ندوركم شوية كاميرا باش هكا تشوفوا الطاجين. ها نتوما الطاجين، درت شوية الدجاج هنايا، ندير شوية زيت عفوا زيت الرومية وشوية زيت بلديه. بسم الله. وهادو ريضات هي مريم الطريق. ندير على هاد الرويس هكا صغير هكا باش يتشحر ليا مزيان. هكا ونقي الخضرة ديالي. ايوا هادشي اللي كان البنات. كنتمنى هاد الفيديو خفيف وظريف على قلوبكم اخوتي. ما تنساوش الكومونتيرات ديالكم الزوينة بحالكم والتشجيعات ديالكم. وكنقول لكم مبروك عواشركم، والله يدخل عليكم هذا رمضان ان شاء الله بالصحة والسلامة يا خواتاتي، وبشي رزيق وبشي ناجح لوليداتنا يا ربي امين، بشي مستقبل لنا وليداتنا، وبشي حجه الوالدين ديالنا. وكما قلت لكم الميتين الله يرحمهم يا ربي امين في هاد العواشر، في هاد الليلة ديال الخميس. الله يرحم والدينا ووالدين جميع امه المسلمين يا ربي امين. واللي عايشين الله يطول ربي في العمر ويسمح لنا ربي من الوالدين. حنا كنتكرفصوا، ما حتى الانسان حتى كيتكرفص عاد كيعرف قيمة الوالدين كي دايرة، والله العظيم العظيم البنات. ايوا هادشي اللي كان البنات، وخليكم هكا باش ما يجيش فيديو طويل يجيكم ملل. ايوا يا البنات، هو هذا الطواجن ديالي كما كتشوفوا اخواتاتي، صوبته خليناه يطيب كما كتشوفوا. درت فيه القرعة ودرت سميتو خيزو بطاطا. المهم اللي كتب الله وصافي. شوفوا تبارك الله الطاجين ما بغاش يتبلع، شوفوا شحال كثرت، mais معليش خليها هكا بحال ما يفيضليش، وراهي منقصه البوطه باش هكا ما يتحرقليش. هادشي اللي كان. وهنا عاوتاني درت بريد ديال اتاي البنات، شوية مسمى. المهم غير اللي كتب الله وصافي. هادشي اللي كان اخواتاتي، كنتمنى هاد الفيديو يكون خفيف وظريف على قلوبكم، وتهلاو في راسكم وبسلام عليكم. وهنايا شوية دايرة تما المهم الزيت ال confiture كما كتشوفوا، الزيت confiture، الزيتون، الزبدة والفرماج. المهم غير اللي كتب الله وصافي. هادشي اللي كان اخواتاتي، كنتمنى هاد الفيديو خفيف وظريف على قلوبكم، وتهلاو في راسكم. ايوا صافي البنات، هو هذا الطواجن ديالي كما كتشوفوا، هو هذا. شوفوا تبارك الله جا شهوة منه. وهاد الشلاضه غادي ندير لها الخل والملحه والزيت.